ومثل ما وعدتكم حبايب قلبي انه واحد يقول يا السيد امان حيل الربع طلي والنص طلي، شو اقول لك عمي؟ عند القطع القوزي وجمال القوزي، وشوفه يمه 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 ذايب ذايب، هذا ذايب ذايب عيوني، ثلاث قطع لحم وخادم وممنون. شنو اللي تريد؟ موجود عندنا. هاي المناسف تقول لي ضجت يابا؟ لا، اقول لك خادم وممنون. الف هلا ومرحبا. اكثر من اليوم 80 منسف عندنا موجودات هنا بالمطعم، وهسه راح تشوفون بث مباشر. الضوج من اللحم، هذا عندي الدجاج. شوف لي يا عيني، شوف لي هاي الصينية ام العشرة. يلا يا حبيبي، نص دجاج ذبح عراقي. الضوج من اللحم والدجاج، ايش راح اعطيك؟ راح اعطيك الكباب. شوف لي جمال الكباب بس بابا وياك يابا صايم سيد جاي شهبينه، بس شوف لي شلونه حلقوم، هذا حلقوم بويا حلقوم. ها انت من جماعة السمك؟ شنو من جماعة السمك؟ من جماعة السمك. بس شوف لي السمك يا صياد السمك، صد بنيه لحم الخروف معروف، وتعال بسيد باسم وشوف، وعندنا السمك مسقوف. يلا عيوني، الف هلا ومرحبا. يلا يا شباب، شوف لي عين السمك. يلا عيني، هاي سفره متكاملة عند مطعم كباب سيد باسم. شنو اللي تريد؟ خادم وممنون، وبعد عندنا تجهيزات مستمرة. ما عليك فقط الاتصال بارقام المطعم، والف هلا ومرحبا.